السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها قد عدنا والعود أحمد بعد انقطاع دام قرابة شهر، وذلك لظروف وانشغال، وهي طبيعة هذه الحياة تتطلب الانشغال عند أغلب الناس أو كثير من الناس. عدنا اليوم معكم لبيان مسألة مهمة نأخذها من خلال حديث النبوي، وهو حديث السفينة. لكن قبل أن نتحدث عن حديث السفينة لا بد من بيان مسألة مهمة، وهي أن عادة الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم ضرب الأمثال للناس، وذلك لتقريب صورة ما ولذهاب السآمة والملل، وكذلك لإقامة الحجج والبراهين في بيان هذه المسألة، خشية أن يعتاد الناس مثلا إذا اعتاد الناس قضية الضوابط والقواعد والمسألة كما هي في سياقها ربما لا يستوعبها أكثر الناس. ولذلك الله تبارك وتعالى من عادته في كتابه ضرب الأمثال لتقريب كما ذكرنا صورة ما. ومن ذلك حينما ضرب مثلا في نوره تبارك وتعالى قال مثل نوره كمشكاة مثل فتحة في مثل الشباك، كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة إلى آخر هذه الآيات. وكذلك ضرب الله تبارك وتعالى مثلا قال مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. وكذلك قال الله تبارك وتعالى مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة. وكذلك ضرب مثلا في اليهود فقال مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، لأنهم لم يحملوها كما هي وإنما وضعوها حملا من غير عمل وتطبيق لما تمن عليه، فقال مثلهم كمثل الحمار يحمل أسفارا، أعزكم الله. ثم أيضا ضرب الله تبارك وتعالى في الواقع في الغيبة، شبهه بماذا؟ قال ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم يضرب الأمثال لتقريب الصورة ولبيان مسألة ما. فقد جاء عند البخاري من حديث النعمان ابن بشير أن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة. لاحظوا هذا الحديث، ولعل أكثركم سمع الحديث، لكن لا بد من تصور هذا مثل حتى يفهم الإنسان الصورة في قضية ترك المنكر أو ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فقال كمثل قوم استهموا على سفينة، استهموا يعني اقترعوا قرعة، هذه السفينة طابقين يعني، فاقترع قوم من الذي يكون في أعلى السفينة ومن الذي يسكن في أسفل السفينة، فاقترعوا قرعة، فجاء قوم وقعوا في أعلى السفينة وجاء قوم ونزلوا في أسفل السفينة. فكان الذين في أسفل السفينة كلما أرادوا أن يطلبوا ماء أرادوا ماء، يعني من أجل الاغتسال، من أجل الطعام، من أجل الشرب، يمرون على من فوق السفينة فيستأذنونهم في أخذ الماء. فجاء عند الترمذي أيضا أن الذين في فوق يعني من كثرة الذين أو من كثرة المرات التي يمر بها الذين في أسفل السفينة قد تأذوا من ذلك وقالوا نحن تأذينا منكم فلا تمروا. الآن الذين في أسفل السفينة ماذا قالوا؟ قالوا نريد أن نخرق خرقا في أدنى السفينة في مكاننا الذي نحن فيه، فقالوا لو أننا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا في ذلك. الآن يقول النبي صلى الله عليه وسلم فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا. إذن الذين فوق إن تركوا الذين في أسفل السفينة أن يخرقوا خرقا في السفينة، ولكم أن تتصوروا هذه سفينة تسير في البحر في عباب الأمواج، فالذين في الأسفل أرادوا أن يخرقوا خرقا ليأخذوا من هذا الماء. ولاحظوا أن هؤلاء لا يريدون يعني أن يرتكبوا حراما أصلا، أقصد يعني لا يريدون أن يلقون بهذا الخرق قصدا أن يغرقوا السفينة، وإنما أرادوا الخير، أرادوا الماء، لكنه فعل خطأ، هذا الفعل غلط. ولذلك إذا فعلوا ذلك إن تركوهم هؤلاء الذين هم في فوق السفينة، إن تركوا هؤلاء لأن يخرقوا خرقا في أدنى السفينة هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا جميعا. انتهت هذه الرواية. وهذه الرواية وهذا الحديث يحمل معنى كبيرا يصور حال المجتمع كأنه هذا المجتمع كله في سفينة وهي سفينة الحياة،
سفينة المجتمع أو سفينة الحياة، كل في هذه السفينة قسم فوق وقسم تحت. القسم الذي فوق يبين النبي صلى الله عليه وسلم أن هؤلاء هم حملة رسالة أو شعيرة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والذين في أدنى السفينة هم العامة من الناس إذا أرادوا أن يخرقوا خرقا، يعني أن يرتكبوا معصية ما، ربما يحملهم على ذلك الشهوة، ربما يحملهم على ذلك الشبهة، ربما يحملهم على ذلك أشياء كثيرة يريدون أن يفعلوا هذا المنكر. فإن هؤلاء الذين هم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر إن تركوا هؤلاء لهذا الخرق وهذه المعصية هم يهلكون جميعا. لا يقول يعني واحد مثلا يقول أنا مالي ومال فلان، أنا الحمد لله أنا في بيتي في أنا وأهلي الحمد لله سالمين. لا تظن ذلك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم جاء عنه كما جاء في حديث زينب بنت أبي سلمة أنها قالت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون، أنهلك وفينا الناس صالحين، فلماذا يأتي الهلاك؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم إذا كثر الخبث. إذن كثرة الخبث دليل على أو نذير شؤم بالهلاك. ولذلك لا بد للإنسان أن لا يقول أنا والله ما لي شغل في فلان إذا ارتكب فاحشة أو معصية أو ما. لا بد لك من إنكار هذا المنكر، ودرجات يعني إنكار المنكر أن تكون باليد ثم باللسان، وأدنى درجات إنكار المنكر أن يكون بالقلب، اللهم إن هذا منكرا لا أرضاه. ولذلك لا بد للناس جميعا أن يعلموا أن هؤلاء الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر هم صمام أمان لهذا المجتمع من الهلاك، فلا بد أن يحترموا ويقدروا وتكون لهم المكانة، بل ونقوم بمثل ما يقومون من هذه الشعيرة العظيمة التي من خلالها يحفظ المجتمع من الهلاك. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. هذا وصلى الله على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.